لو انا طبيعه شعري ستريت ينفع يتعمل كيرلي؟ اكتر سؤال بيتكرر في الكومنتس حرفيا. وينفع تعمليه كيرلي عادي جدا، بس انت هتفرحي بيه اول يوم وبعدها على طول هتلاقي شعرك اتفك وهيبقى ولا كانك عملت ستايل، لانها بتعتمد على طبيعه الشعر. لو انت طبيعه شعرك ستريت مستحيل يتعمل كيرلي بسهوله. بس هقولك على الستايلنج اللي تعمليه لو انت شعرك ستريت وعايزه تعملي كيرلي وتفرحي بيه يوم. واحسن ستايلنج تعمليه عشان يبقى كيرلي هو ان انت تستخدمي الفليكس رودز، دي هتجيب معاكي نتيجه اسرع. طبعا زي ما قلت لكم في اول الفيديو ان هو مش هيكمل معاكم يومين، هو اول يوم هيكون كويس وتاني يوم الكيرلز كلها هتتفك.